بتاريخ سنة 2019 وقرابة الساعة 9 صباحا وصلت أخطر رسالة تهديد لابنة الملك الهولندي الأميرة إيميليا. الرسالة هاي وقعت في يد الشرطة وعلى طول بلغوا الملك بسرعة عشان ياخذ احتياطاته في أسرع وقت. وبالرغم من كمية الحراسة المحيطة بالقصر الملكي إلا أنه الملك نفسه ما كان مطمن على بنته، حط عليها حراسة مشددة واضطر أنه يسفرها ويحط الحراسة معها دائما في موكب سري إلى إسبانيا. والسبب وراء كل هاي الإجراءات كان خوف الملك الهولندي من الرجل اللي بيهدده. رجل بيهدد ملك. الزلمة هذا ما كان يمزح أبدا، أوروبا كلها كانت تخاف منه وكانوا يعملوا له 1000 بل ومليون حساب. والمفاجأة الأكبر أنه جنسية هذا الرجل عربية. وخلال سنوات معدودة الرجل هذا قدر يسيطر على سوق تجارة الممنوعات في أوروبا كلها. قدر وهو بعمر العشرينيات أنه يصير أكبر وأخطر تاجر ممنوعات بل وزعيم مافيا في القارة الزرقاء. وتخيلوا معي أنه كان يقدر يستورد 20 30 40 طن من الممنوعات مرة واحدة. أرباحه كانت تتجاوز المليارات من الدولارات. وفي الوقت اللي الشرطة الهولندية والبلجيكية والإسبانية والمغربية وحتى الانتربول الدولي كانوا يدوروا عليه في جميع أنحاء العالم، الشخص هذا كان بتخبي في دولة عربية وتحديدا من دول الخليج. كان بتمشى في الشوارع والمولات مع زوجته وأولاده مثل أي سائح. اليوم راح أحكي لكم قصة أخطر تاجر ممنوعات عربي قدر يسيطر على السوق الأوروبي كله في سنوات معدودة. الشاب اللي كان اسمه يرعب ملوك، أمراء، رؤساء دول عظمى. قصة اليوم أقل ما يقال عنها إنها جبارة بمعنى الكلمة. وعشان هيك وقبل ما نبدأ ما تنسى تضغط لايك واشترك بالقناة وانتظر حلقاتنا النارية في شهر رمضان المبارك. وبرضو اكتب لنا تعليق حلو مثلك. وخلينا أذكركم إنه حلقاتنا لا فيها لا موسيقى ولا حتى متبرجات. حضر شايك أو قهوتك، صلي على النبي ويلا نبدأ. تبدأ قصتنا بتاريخ 20 ديسمبر سنة 1977 ومن قلب إقليم شفشاون في المغرب. انولد بطل قصتنا اليوم وهو رضوان التاغي. ولكن رضوان ما كان يعرف أي إشي عن أصوله المغربية، لأنه بعد 3 سنوات فقط من ولادته عائلته قررت أنها تهاجر على هولندا. وكمعظم العائلات المهاجرة أكيد رايحين هناك بحثا عن حياة أفضل إلهم ولأطفالهم. رضوان كان الابن الأكبر بين أخوانه ال3 وكان دائما معروف في مدرسته أنه طالب مميز وناجح وذكي. أسرته كانت بتفكر أنه هذا الولد اللي راح ينتشلنا من الفقر اللي احنا فيه ويحسن حياتنا المعيشية لأنه ذكي. ولكن للأسف الشديد خطة رضوان ما بتكمل، لأنه لما وصل رضوان لعمر 15 سنة أبوه مرض بمرض شديد جدا ما كان قادر أنه ينزل يشتغل. فاضطر رضوان أنه يسيب المدرسة وينزل يشتغل بأي وظيفة عشان يساعد أسرته في المصاريف. وفي خلال هاي الفترة رضوان كانت عينه على عصابة من أبناء الحي اللي هو عايش فيه. والعصابة هاي كانوا قريبين منه بالعمر، كانوا بيشتغلوا في عمليات السرقة بالدراجات النارية. كان ملاحظ أنه الشباب هدول معهم كثير فلوس، كانوا يشتروا دراجات نارية غالية وملابس جميلة، وهو مش قادر حتى أنه يوفر مصاريف البيت. والآن هو في أشد الحاجة للفلوس هاي أكثر من أي حدا ثاني. وبيوم من الأيام واحد من أفراد العصابة عرض على رضوان أنه يشتغل معهم. والحقيقة أنه صاحبنا ما كذب خبر وانضم للعصابة في نفس اللحظة. في البداية رضوان كان يركب وراء حدا من الشباب على الدراجة النارية، كان يسرق الشنط من النساء والمحافظ الرجال من الشارع. ومع الوقت الفلوس صارت كثير بإيد رضوان، وكان بهذيك اللحظة كان ناوي أنه يترك العصابة بعد ما وفر على الأقل مصاريف علاج أبوه. ولكن زعيم العصابة كان بيحب رضوان كثير لأنه ولد ذكي وسريع جدا، فقرر أنه يغري أكثر واشترى له دراجة نارية غالية. ومن هاي اللحظة رضوان ما كان قادر يوقف سرقة مع العصابة. وبيوم من الأيام رضوان كان راجع للبيت في آخر اليوم، طبعا بعد ما اشترى علاج أبوه من الصيدلية. دخل على البيت وتفاجأ بأن أمه وإخوانه كانوا قاعدين عم يبكوا. هو رضوان عرف أنه أبوه فعلا مات، وهيك خلص ما في حل قدامه غير أنه يكمل شغل مع العصابة، لأنه الآن صار هو رب الأسرة الحقيقي وهو اللي راح يصرف على البيت من بعد وفاة أبوه. وسنة ورا سنة رضوان كان يكسب مبالغ كبيرة كل يوم، لحد ما قرر مرة من المرات انه يطلع فعلا من هاي العصابة. قرر انه يشتغل لحاله وكل المكاسب راح ياخدها لحاله. ولكن زعيم العصابة ما كان شخص هاوي،
زعيم العصابة كان له علاقات برجال شرطة مرتشين. بلغ الشرطة عن رضوان وفعلا تم القبض عليه. ولأنه رضوان كان لسه تحت السن القانوني، يعني تحت 18 سنة، انحكم عليه انه يدخل الأحداث لمدة 6 أشهر. وخلال الشهور ال6 هدول قدر انه يتعرف على مجموعة من الشباب، وتحديدا شباب مغاربة، كلهم دخلوا الأحداث بسبب مصائب هم عملوها. ولأنه رضوان كان صار له 2 شغال مع العصابة، فكان حابب فكرة العصابات وانه بحس حاله قائد وزعيم بين رجاله. فقرر رضوان انه يجمع عدد من اصدقائه اللي هم في الاحداث. واول ما طلع من السجن اسس اول عصابة حقيقية وهو بعمر 17 سنة. في البداية رضوان كان شغال مع عصابته في نفس النشاط القديم وهو السرقة، ولكن مع الوقت كان حابب انه يكبر نشاطه اكثر واكثر ويصير زعيم حقيقي في عصابة حقيقية. وعلشان هيك رضوان قرر انه يدخل لأول مرة لعالم تجارة الممنوعات. ووقتها كان أكثر نوع ممنوعات منتشر في السوق هو الحشيش أو نبات القنب. كان يشتري كمية من التجار الكبار ويوزعها على رجاله في العصابة ويطلب منهم أنه يبيعوها للمدمنين، طبعا في الشوارع. ولكن المكسب اللي كانت بتطلعه العصابة ما كان هذاك المكسب الكبير أو المغري، خاصة أنه رضوان كان بعمر صغير، والتجار الكبار كانوا بيستغلوا عمره هذا ويبيعوا له بضاعتهم بسعر غالي جدا. وعشان هيك رضوان خطرت بباله فكرة جهنمية، وفعلا اجتمع بعصابته وحكى لهم ليش نخلي التجار الكبار يستغلونا واحنا بالأساس احنا اللي بنعطيهم المادة الخام للممنوعات هاي. في البداية رجال رضوان ما كانوا فاهمين كلامه. رضوان رد عليهم وحكى لهم انه افخم انواع الممنوعات في السوق ترى اصلها جاي من المغرب، وبما انه احنا مغربيين بالأساس فليش ما نتعامل مع التجار والمزارعين في المغرب بشكل مباشر وناخذ بضاعتنا منهم ونبيعها بالسوق على كيفنا. وفعلا رضوان ما كذب خبر، حجز أول طائرة وسافر على المغرب. تعاقد مع المزارعين والتجار وتعرف على عدد من المهربين. وفي أول صفقة بين رضوان والتجار طلب منهم كمية صغيرة من الممنوعات كبداية تعارف. ويا جماعة لما أحكي لكم كمية صغيرة ترى 50 كيلو 50 كيلو كمية صغيرة، لا حول ولا قوة إلا بالله. حكى لهم إنه لو الصفقة تمت والشحنة وصلت وما تم القبض عليهم وأنا قدرت أبيعها في السوق راح أشتري منكم كميات أكبر وأكبر. وهون بتظهر شخصية رضوان الحقيقية. ويا عزيزي رضوان كان شخص طموح وبحب التحديات الجديدة، كان يعشق المغامرة واللعب مع الكبار. وعشان هيك رضوان أول ما استلم الشحنة الأولى في هولندا وزعها على طول على رجاله وطلب منهم إنه يبيعوها في أسرع وقت وكمان يبيعوها بأقل سعر. وفي ظرف أسبوع واحد الشحنة الأولى انباعت كلها. رضوان قدر يكسب 5 أضعاف الفلوس اللي كان يطلعها قبل هيك. قرر إنه يرفع من مستوى اللعب أكثر. تواصل مع تجار الممنوعات في المغرب وطلب منهم إنهم يرسلوا له 400 كيلوغرام من الممنوعات مرة واحدة. الرقم هذا ترى ما كان معقول، خاصة إن اللي بيطلبوا يا دوبك شاب عمره 18 سنة، فكيف رح يدفع ثمن البضاعة هاي كلها؟ وكيف رح يبيعها بالسوق الأوروبي؟ والتجار الكبار هل رح يتركوه لحاله؟ في البداية تجار المغاربة رفضوا إنه يعطوا رضوان الكمية هاي، حكوا له نعطيك بشرط واحد إنك تسلمنا على الأقل نص المبلغ. وفعلا رضوان سوالهم تحويل بنص المبلغ. وفعلا خلال أسبوع واحد وصلت الشحنة كلها إلى رضوان وراح خزنها في مستودع تحت الأرض. واستأجر هذا المستودع هو وعصابته عشان يديروا منه العمليات كلها. وخلال شهر واحد رجال رضوان باعوا 400 كيلو. الطلب كان بيزيد أكثر وأكثر على بضاعة رضوان لأنها كانت من أنقى وأجود أنواع وأرخصها كمان في السوق. رضوان ما كان يستغل حاجة المدمنين للممنوعات، وأكثر من مرة كان يؤمر رجاله إن المدمن اللي ما كان معه فلوس أعطوه الممنوعات ببلاش لحد ما يصير عنده فلوس ويرجع حقها بعدين. الأشياء هاي خلقت علاقة قوية بين رضوان والمدمنين، والكل هلا صار يشتري بضاعته من رضوان وتركوا باقي التجار. وهون صاحبنا رضوان لاحظ إنه الطلب على بضاعته فعلا ارتفع، فقرر يغير اتجاه عمليات التهريب عشان البضاعة توصله في وقت أقل. في البداية رضوان كان له علاقات بموظفين فاسدين داخل الموانئ الإسبانية والمغربية، ومن خلال علاقته فيهم رضوان كان يهرب بضاعته من المغرب إلى إسبانيا ومن إسبانيا إلى هولندا. انتوا فاكرين إنه البضاعة بتوقف لهولندا؟ لا يا صديقي، برضو من هولندا كانت تتوزع إلى بلجيكا وألمانيا. ولكن صاحبنا رضوان قرر يغير الخطة كلها.
الآن صار عنده علاقات بموظفين في موانئ هولندا. البضاعة صارت توصل من المغرب إلى هولندا مباشرة. الحركة هاي قللت التكلفة اللي كان يدفعها رضوان في عمليات التهريب، وفي نفس الوقت صار يدخل شحنات أكبر من المرات اللي فاتت. وخلال شهور معدودة اسم رضوان التاغي صار معروف في السوق كله. التجار الكبار ما كان عاجبهم هذا الاشي طبعا، لأنه رضوان صار يسحب زبائنهم شوي شوي، وبالتالي خسارتهم كانت بتزيد يوم عن يوم. وبيوم من الأيام رضوان كان قاعد بالمستودع اللي كان يدير منه عملياتهم، تفاجأ بمجموعة من رجال عصابات كانوا يطلقوا عليه النار وهو بداخل المستودع. ولكن صاحبنا كان عبقري ومجنون بنفس الوقت، بالرغم انه كان عمره وقتها يا دوبك 18-19 سنة، الا انه ما كان يمشي الا ومعه حراس مدربين على اعلى مستوى، لانه كان واثق انه راح يستحوذ على السوق الممنوعات بالكامل، والتجار ما راح يتركوه بحاله ابدا. المهم رجال العصابات دخلوا على المستودع وفعلا اطلقوا النار بشكل عشوائي، والمفاجأة الغير متوقعة انه رضوان بهاي اللحظة ما كان موجود بالمستودع. العصابة انصدمت، رضوان وينه؟ وين اختفى؟ رضوان مش موجود، احنا شفناه بعيوننا وهو بدخل على المستودع ومعه كمان 2 حراس. ولكن الآن وفجأة رجال العصابة تفاجأوا بأكثر من 20 رجل من رجال رضوان بدخلوا عليهم من الخلف وبسكروا باب المستودع وراهم. رضوان بطلع من باب سري في حائط هو والحراس تبعونه، وخلال ثواني الرجال خلصوا على العصابة بالكامل، أخذوا جثثهم ورموها قدام مقرات العصابات اللي هم تابعين إلها. وهاي الحركة كانت رسالة من رضوان لأي شخص تسول له نفسه أنه يتحدى رضوان وعصابته مرة ثانية. القصة هاي انتشرت في سوق الممنوعات كله، الكل صار يتكلم عن الوحش الجديد اللي ظهر في الساحة، واللي متوقع أنه راح يحتل السوق كله خلال سنوات قليلة. ولكن الأهم من هذا كله أنه الأخبار هاي وصلت لواحد من أكبر العصابات في هولندا كلها. العصابة هاي كان معظم رجالها من المغاربة، وبنفس الوقت كانوا معجبين جدا بذكاء وقوة رضوان، فعرضوا عليه أنه ينضم هو ورجاله لعصابتهم، وهيك شغلهم بيكبر وبصير واحد منهم. وطلب مثل هذا ما بينفع أبدا أنه ينرفض. وفعلا رضوان انضم هو ورجاله للعصابة المغربية المعروفة باسم الماكرو مافيا. ولأنه رضوان كان فعلا عنده رجال كثار وتجار، وبرضه عنده كان مهربين معروفين كان يتعامل معهم، فانضمامه للمافيا المغربية ساعده أن يوسع في انتشاره في السوق أكثر وأكثر. وبعد ما كان يكسب 1 أو 2 مليون، الآن صار يكسب 100 مليون و200 مليون. واستمر رضوان على هذا الوضع لحد سنة 2004. وفي هذيك الفترة الشرطة الإسبانية وسعت الرقابة على الموانئ والسواحل. معظم المهربين اللي كانوا شغالين بين السواحل الإسبانية والمغربية وقفوا شغلهم عشان الشحنات ما تمسك ويضطروا هم يدفعوا ثمنها. وعلشان هيك رضوان قرر هو بنفسه يتولى عمليات التهريب. وفي عام 2005 أخذ أسرته ومجموعة من رجاله، طلع على أسبانيا وأقام في فندق لمدة شهر كامل. وعلى مدار هذا الشهر كان رضوان بيحاول يبني علاقاته مع مهربين شباب، لأنه كان واثق أنه الشباب عندهم طرق كثيرة مبتكرة ممكن يساعدوه في حل أزمة التهريب اللي صاير هالكم من يوم. ولكن للأسف رضوان ما لقى حل أبدا. معظم رجاله كانوا ملاحظين أنه صار عصبي جدا وكان يعمل مشاكل طول الوقت. ومرة من المرات رضوان دخل بمشكلة مع موظف شغال في الانتربول وكان مقيم معه بنفس الفندق. الموظف هذا ما كان عارف أنه رضوان هو زعيم مافيا وأكبر تاجر ممنوعات الآن في أوروبا. وفي وسط المشكلة رضوان ضرب الموظف بآلة حادة حتى أنه عمل له عاهة مستديمة. وقبل ما الشرطة توصل للفندق وتقبض على رضوان، على طول أخذ حاله وأخذ رجاله وأسرته وهربوا وأخذوا أول طائرة ورجعوا على المغرب. ولحسن الحظ أنه موظف الانتربول سأل عن رضوان وعرف أنه زعيم مافيا ممكن يأذيه، فتنازل عن القضية وسجل رضوان رجع نظيف مرة ثانية. وخلال إقامة رضوان في المغرب اشترى 3 شركات صيد وقوارب صغيرة ومتوسطة الحجم، ورجع يكمل عمليات التهريب على القوارب هاي من دون ما خفر السواحل يلاحظوه أبدا. كان يهرب الممنوعات من المغرب على هولندا مباشرة، كان يسلمها للعصابة المغربية، وهم من هناك بتولوا عمليات البيع والتوزيع على التجار والمدمنين. ولأنه رضوان ما كان واثق في أصابع إيده، فكان دائما تارك صديقه وذراعه اليمين، وكان اسمه سعيد إرزوقي. كان حطه هناك عشان يدير عصابته في هولندا، وبنفس الوقت كان يضمن حقه من المكسب عشان المافيا المغربية ما ياكلوا حقه أبدا.
وخلال هاي الفترة سوق الممنوعات كان متعطش لنوع جديد، والنوع هذا بدأ ينتشر في السوق المدمنين، وهي مادة الكوكايين. وبالرغم أنه رضوان كان متخصص فقط في بيع الحشيش، إلا أنه ما كان عنده أي مشكلة يشتغل في أي إشي كان يطلع له فلوس. وعشان هيك رضوان أخذ أول طائرة متجهة ناحية أمريكا اللاتينية، راح هناك وبلش يتعرف على تجار الممنوعات وعمل معهم صفقات لاستيراد الممنوعات. وفي الوقت اللي كان كل هم التجار أنهم يشتروا 100 أو 200 كيلو أو حتى 500 كيلو طبعا من الممنوعات، صاحبنا رضوان صاحب 28 عام الآن يعني يستورد لحاله 20 و30 طن مرة واحدة، شحني ورا شحني ورا شحني. الشرطة ما كانت تعرف كيف الممنوعات هي بتدخل على السوق وكيف تنباع ومين قاعد ببيعها. الشرطة ما كان عندها معلومة واحدة بتخص رضوان أو حتى عصابته، حرفيا كان يشتغل كأنه شبح وما في أي حدا بيعرف عنه أي إشي. ومرة من المرات رضوان قرر إنه يسوي صفقة العمر، اتفق مع تاجر ممنوعات كولومبي على 40 طن من الكوكايين، وتقدر هاي الصفقة قيمتها ب 3.6 مليار دولار. وعشان أفاجئك أكثر يا صديقي، في هاي الصفقة رضوان كان شاري الطن الواحد ب1 مليون دولار بس، وبعد هيك ياخذ هذا الطن ويبيعه ب90 مليون دولار في أوروبا، يعني أرباحه ما كانت تعد ولا تحصى. والصفقة هاي لو تمت راح تقلب حياة رضوان رأسا على عقب. وقبل ما توصل الشحنة للميناء الهولندي بأسبوع واحد، تواصل رضوان مع موظف الجمارك اللي هناك وأعطاه فلوس مقابل تهريب الممنوعات من الموانئ. رضوان أكد على هذا الموظف وحكى له إنه الشحنة هاي ما بتنفع أبدا إنها تنمسك، الصفقة هاي صفقة العمر وأي خطأ ترى راح يكلفك الكثير. وفي يوم العملية الموظف هذا اتصل على رضوان وحكى له إنه الشحنة بالكامل تم مصادرتها، يعني انمسكت. رضوان ما كان مصدق حاله، ومن شدة غضبه أمر 2 من رجاله أن يروحوا على هذاك الموظف في قلب الميناء ويخلصوا عليه. رجال رضوان راحوا على الميناء وفتحوا النار على الموظفين كلهم وقدروا يخلصوا عليهم، ولكن قبل ما يهربوا تم إمساكهم من الشرطة، قبضوا عليهم وحققوا معهم بكل الطرق القانونية والغير قانونية. وكل اللي بدها إياه الشرطة تعرف مين الاسم اللي وراء هاي العمليات كلها، مين أمركم تروحوا تخلصوا على هذول الناس. رجال رضوان تحملوا ما استسلموا أبدا، فاضطر واحد من المحققين أنه يعقد صفقة معهم، حكى لهم إذا بلغتونا باسم الرجل اللي أمركم تروحوا وتخلصوا عليهم راح أطلعكم من القضية وخليكم تمشوا على طول. وهون واحد من هذول الرجال اعترف على رضوان، ولأول مرة الشرطة تبدأ بالتحقيق في ملف رضوان، والمرة هاي بتهمة تجارة وتهريب الممنوعات وعمليات التصفية خارج إطار القانون. المهم أنه رضوان وصل له خبر من الضباط الفاسدين، طبعا اللي بلغوه أنه اسمه انكتب في القضية. الشرطة راح تبلش تحقق معاه عشان يعرفوا علاقته باللي صار. رضوان هرب بسرعة من هولندا وراح على بلجيكا، وأول شي عمل عمليات تجميل غير فيها شكله تماما، طبعا عشان ما حد يتعرف عليه داخل بلجيكا. وبرضه ما اكتفى بتصفية موظف الجمارك، الشحنة اللي مسكت هذيك حولت رضوان إلى شخصية مجنونة، ما كان فارق معاه أي إشي، كان بيعمل مشاكل كل يوم بسبب أو بدون سبب. ولما عرف إنه الشباب اللي وداهم يخلصوا على موظف المينا هذاك هم نفسهم اللي بلغوا عليه، على طول أمر بتصفيتهم بنفس اللحظة، خلص عليهم ورمى جثثهم أمام قسم الشرطة. وخلال إقامة رضوان في بلجيكا صار معاه إشي غريب ما عمره توقعه أبدا. كان بذاك اليوم قاعد بتعرف على تجار الممنوعات في الشارع البلجيكي، فطلب من واحد من التجار انه يجيب له كمية من الممنوعات بده يشوفها. ولكن المفاجأة الغير متوقعة، التاجر الصغير اللي باع الممنوعات الى رضوان هي كانت نفس البضاعة اللي مسكت بميناء في هولندا. طبعا رضوان ما كان مصدق ولا فاهم اشي، فعلى طول سأل التاجر من وين جبت هاي البضاعة. التاجر حكاله على 3 أسماء تجار طبعا بالسوق هم اللي كانوا يبيعوا نفس النوع من الممنوعات هاي. انتوا فهمتوا ايش صار؟ مش في شحنة مسكت، هي هاي الشحنة اللي قاعدة عم تنباع حاليا. وبسرعة رضوان تواصل مع التاجر الأول وعرف منه انه موظف المينا هذاك اللي تم تصفيته هو نفسه اللي سلم البضاعة للشرطة عشان يقبضوا عليه. ولكن موظف المينا كان ذكي، ما سلم 40 طن، سلم 10 للشرطة وقدر يسرق 30 طن. وبعد هيك هو تصرف بالباقي وباعهم على العصابات 10 ب10 ب10. رضوان حكى للتاجر الأول أنا أأمرك إنك ترجع لي البضاعة ولا تخاف،
راح أدفع لك نفس الفلوس اللي اشتريت فيها البضاعة. ولكن التاجر الأول كان عارف إنه سعر البضاعة كان رخيص جدا، هيك راح أخسر كثير، فرفض إنه يرجع البضاعة، وحكى له أنت هلا هارب من الشرطة وما في خطورة منك. وتخيلوا معي بنفس الأسبوع رضوان أمر رجاله إنه يخلصوا على هذا الرجل، مش بس هيك، حتى على عصابته كلها. حرفيا رضوان ما خلى حدا بالعصابة على قيد الحياة. رضوان أخذ بضاعته من غير ما يدفع دولار واحد. وبعد هيك تواصل مع التاجر الثاني، ولحسن الحظ إنه التاجر هذا كان مغربي. رضوان عرفه وحكى له إنه كذا وكذا وكذا. فاقترح ذاك التاجر، حكى له اسمع، أنا راح أبيع الممنوعات والمبلغ اللي بيطلع راح أتقاسم معك الأرباح فيه. رضوان وافق على هذا الاقتراح. وبنفس الوقت رضوان تواصل مع التاجر الثالث، ولكن للأسف إنه التاجر الثالث لما عرف باللي صار بالتاجر الأول على طول حجز طيارة وخلع برا المنطقة كلها. وطول هاي الفترة كان رضوان حاسس بالخيانة، وحماس الشباب كان مسيطر عليه، وكل اللي كان يفكر فيه هو انه يخلص على اي شخص بوقف قدامه. ما بدي اي خيانة، ما بدي حدا يوقف قدامي. ولانه رضوان كان مطارد، فاكثر من واحد في عصابته كان بيحاول يسوي شغل بحسابه الخاص، يعني على جنب. وأولهم كان شاب مغربي اسمه سمير زرقاوي. سمير لما عرف انه شرطة بتطارد رضوان حس انه وقتها انه ورقة رضوان انحرقت، فانضم لعصابة ثانية وأعطاهم أسماء الموردين والتجار والمهربين اللي رضوان كان يتعامل معهم. ولما عرف رضوان باللي صار، أما الرجال يخلصوا عليه ويرموا جثته قدام مقر العصابة اللي انضم لها جديد. والعصابة هاي كان اسمها عصابة السلاحف. والله اسمها عصابة السلاحف، تيرتل. وكانوا معرفين هاي العصابة بشراستهم، فقرروا يردوا على رضوان وخلصوا على 2 من رجال رضوان. طبعا صاحبنا ما تمالك نفسه أبدا، أمر رجاله أنه يهدوا مقر العصابة وما يتركوا ولا واحد فيهم حي، خلصوا على الكل. وخلال أسبوع واحد رضوان محى السلاحف عن وجه الأرض. تحول من مجرد تاجر ممنوعات ببيع بهدف المكسب إلى مجنون ماشي بالشارع بيخلص على أي حدا بوقف قدامه. ومن ضمن الأشخاص اللي رضوان كان بينه وبينهم مشاكل كان شاب مصري اسمه أحمد أسامة. الشاب هذا كان معروف في بلجيكا باسم الجزار. ولما رضوان كان يحاول يقتحم السوق البلجيكي كان بيحاول يزيح كل التجار الباقيين من الساحة. أحمد أسامة بلغ الشرطة عشان يتخلص من صاحبنا رضوان. وبنفس اليوم رضوان على طول هرب من بلجيكا، وأمر رجاله يخلصوا على أحمد أسامة. بس للأسف الشديد في الوقت اللي رجال رضوان راحوا عشان يخلصوا على أحمد، كان في شاب أردني مسكين وكان اسمه منذر كان قاعد معاهم، وللأسف مات بالخطأ، وهو ما له علاقة لا بتجار ولا ممنوعات، مجرد إنسان بسيط. وهون فينا نحكي وحرفيا إنه رضوان تجبر هو وعصابته، ما عادوا شايفين أي حدا قدامهم، وأي شخص كان بيحكي اسم رضوان ولو حتى بالخطأ كان نهايته تكون مأساوية. ومن هاي اللحظة رضوان تحول إلى أكبر مطارد في بلجيكا وهولندا. الكل صار يدور عليه ويحاول يقبض عليه، اسمه صار من 10 الأوائل على قائمة الانتربول الدولي. الشرطة الهولندية خصصت ميزانية قدرها 120 مليون دولار للقبض على رضوان بأي طريقة. ولما عرف صاحبنا على طول قرر يسافر على إسبانيا، اتخبى بداخل قصر في مدينة ماربيا. وخلال هاي الفترة المحكمة الهولندية بأوامر من ملك هولندا بتعجيل الحكم على رضوان، حكمت المحكمة على رضوان حكم غيابي بالسجن المؤبد مدى الحياة. وخلال تواجد الآن رضوان في إسبانيا تم العثور عليه. الشرطة راحت عشان تقبض عليه، ولكن رضوان وأسرته كانوا جالسين داخل مركب متجه نواحي الأراضي المغربية، يعني قدر يهرب منهم. وهناك رضوان تخبى في مسقط رأسه شفشاون. رجع مرة ثانية يشتري ويبيع الممنوعات، ولكن هاي المرة كان يبيع بداخل الأراضي المغربية وبس. وللأسف الشديد التجار المغاربة ما حبوا رضوان أبدا أنه يدخل معهم بالسوق ويخرب عليهم، فأرشدوا الشرطة على مكانه، واضطر رضوان أنه يهرب من المغرب وراح على الجمهورية الدومينيكانية. ومثل ما عرفنا رضوان ما بيسيب حقه أبدا. أمر رجاله في هولندا أنهم يخلصوا على القاضي اللي حكم عليه بالمؤبد، وأمرهم أنه يستعدوا لتنفيذ أخطر مهمة في تاريخ العصابات كلها. كان ناوي يخطف ابنة الملك هولندا، وأنا بتكلم على الأميرة إيميليا. وكمان كان ناوي يخلص على رئيس الوزراء الهولندي كمان، لأنه كان يهاجمه في الصحافة والإعلام طول الوقت. وبنفس الوقت رضوان أرسل مجموعة من رجاله على المغرب برضو عشان يخلصوا على التجار اللي بلغوا على مكانه وخلاه يهرب ويترك المغرب. وخلال أسبوع واحد
رجال رضوان خلصوا على القاضي في هولندا وخلصوا على التجار الممنوعات في المغرب، ولكن للأسف الشديد خلال عمليات المطاردة اللي استمرت لأكثر من ساعتين مع التجار المغاربة، رجال رضوان ورجال العصابات المغربية صارت بينهم معارك طاحنة لدرجة أن الشرطة نفسها ما كانت قادرة أنها تدخل بينهم أو تفضل الاشتباك. توفى في هاي الأحداث شاب مغربي عمره 22 سنة وكان بدرس طب. وبعد كل هاي الأحداث اللي صارت ما استسلم رضوان أبدا وقرر يكمل في نفس المسار، وكان يتاجر في الممنوعات بداخل أمريكا اللاتينية. الآن يا جماعة مخ بالممنوعات وبس. وخلال هاي الفترة رضوان وصلته أخبار أنه في جريدة هولندية بحرضوا الشرطة ضده، وخلال أسبوع واحد رضوان أمر واحد من رجاله يروح عند هاي المجلة ويعمل مس كهربائي عشان يحرق المبنى كاملا باللي فيه. فعلا الشرطة قدرت تقبض على هذا الشاب اللي قرر يحرق هاي المجلة، ولكن خوفه من رضوان ما قدر يعترف أبدا على رضوان. وبعد فترة قصيرة جريدة ثانية برضو تكلمت عن جرائم رضوان. طبعا صاحبنا جنونه، ليش تحكوا عني؟ انتوا ما تعلمتوا من الدرس. فأمر عصابته يروحوا على مقر الجريدة ويصفوا جنبها بالسيارة ويحطوا سيارة ملغمة بالمتفجرات، وفي تمام الساعة 9 مساء طبعا بعد ما الموظفين كلهم روحوا على بيوتهم مبنى الجريدة انفجر وصار تراب. يا جماعة ايش هذا المخ؟ وبعد هيك أمر رجاله أن يوصلوا رسالة إلى مدير الجريدة، حكى له إذا خليت واحد من الصحفيين عندك يتكلموا عني بحرف واحد هاي المرة بيوتكم كلها رح تصير رماد. وهون الشرطة الهولندية والانتربول قرروا يوضعوا حد لهذا الموضوع. طبعا نتكلم عن رضوان التاغي. رضوان الآن صار اوفيشيلي رسميا مطارد في العالم كله، ولأنه ما كان سعيد بإقامته في الدومينيكان قرر يغير مساره، أخذ أسرته وأصحابه وسافروا على الإمارات العربية المتحدة. استقر في بيت مهجور في مدينة دبي. أما القشة التي قسمت ظهر البعير واللي ضيعت رضوان أكثر ما هو ضايع أصلا، لما قرر يخلص على المحامي اللي كان يشهد ضده في قضية موجودة في هولندا. استعان المحامي بواحد من رجال عصابة رضوان وكان اسمه نبيل. المحامي هذا طلب من القاضي أنه يحدد موعد الجلسة طبعا لسماع شهادة نبيل نفسه عشان يثبتوا تجارة الممنوعات ضد رضوان وتلبسوا، وبالتالي فالحكم المؤبد رح يكون مضاعف. رضوان طبعا احنا عارفين شو بده يعمل، على طول امر رجاله انهم يتخلصوا من نبيل والمحامي في نفس الوقت، لا وما يخلصوا عليهم الا في داخل المحكمة. وتخيلوا معي انه رجال رضوان راحوا خلصوا على المحامي والشاهد امام عيون القاضي، وتم امساكهم بداخل المحكمة. وبسبب التعذيب والتحقيق اعترفوا انه رضوان هو اللي باعتهم عشان ينفذوا هاي العملية. استمرت جهود الانتربول والشرطة الهولندية في البحث عن رضوان التاغي، بدهم يوقفوا سلسال الشر اللي ما بينقطع فعليا. مش معقول كل ما حد يفكر بكلمة رضوان أو يجيب سيرته أو يتكلم عنه أو يشهد ضده أو كذا كان يصفيه. وبيوم 4 ديسمبر سنة 2019 يعني قبل تقريبا 6 أو 7 سنوات، وفي قلب مدينة دبي في الإمارات، كان ماشي بأحد المولات مع زوجته. كان مسوي حاله سائح طبيعي عشان ما حدا يلاحظ أي إشي غريب عليه. ولسوء حظه أنه كاميرا مراقبة للشرطة اتعرفت على وجهه وحددوا ملامحه كويس. عرفوا أنه هذا الشخص تقريبا ممكن يكون رضوان التاغي المطلوب دوليا للإنتربول. الشرطة ظلت حاطة عينها على رضوان وعرفوا عنوان بيته وراقبوا كل تحركاته على مدار أيام لحد ما تأكدوا أنه فعلا هذا الشخص هو رضوان. تواصلت شرطة دبي مع قيادات الانتربول والشرطة الهولندية، وبيوم 16 ديسمبر سنة 2019 اتحركت قوة كبيرة من الشرطة الإماراتية ومعهم قوة من رجال الانتربول الدولي واقتحموا منزل رضوان التاغي. رضوان كان مصدوم صدمة عمره لأنه ما كان مصدق أنه في حدا بيعرف مكانه. وخلال التفتيش الشرطة عثرت على $500,000 درهم كاش، بالإضافة لفلاشات وهارد ديسك عليه بيتكوينز بملايين الدولارات، بالإضافة إلى كتاب كان مكتوب فيه قائمة بالأشخاص اللي رضوان كان ناوي يخلص عليهم. يا جماعة حسستني بتعرفوا ديث نوت اللي هو هذا اللي كان يكتب أي اسم على هذاك الكتاب ويموت بالضبط، كان عامل زيه. أي حدا بده يصفيه مجرد ما يكتب اسمه يبعث لرجاله كان يتم التخلص منه. ومثل ما حكيت لكم هدول الأشخاص كان على رأسهم رئيس وزراء وملك هولندا، كان ناوي يخطف ابنة ملك هولندا الأميرة إيميليا.
ولما وصل الخبر للملك طبعا خاف على بنته وأمر بتعيين حراسة مشددة عليها. اشترى لها بيت معزول في إسبانيا عشان تكون بعيدة عن كل حدا. وتم ترحيل رضوان إلى هولندا عشان يتحاكم أمام القضاء والمحاكم الهولندية. والكل كان يفكر أن رضوان خلاص انتهى إلى هذا الحد أو إلى هاي اللحظة، وعشان هيك عدد كبير من رجاله قرروا ينقلبوا عليه. قرروا بعض رجاله أن يروحوا يشهدوا عليه، بل كانوا أخذوا حكم مخفف أو حتى براءة من القضايا. بس بتعرفوا إيش الغريب؟ كل الأشخاص اللي شهدوا على رضوان كانوا يموتوا بعد يوم أو يومين بالضبط. وكل اللي عملته المحكمة أن أمرت الشهود أي حدا بده يشهد يلبس قناع عشان ما يتم التعرف عليه وما يتم التخلص عليك. وبالنهاية المحكمة الهولندية صدقت على أكثر من 8 أحكام بالسجن المؤبد على رضوان التاغي. ولحد اليوم رضوان ما زال موجود بداخل السجون الهولندية المشددة جدا في الحراسة، وما حدا عارف هل ممكن رضوان يوم من الأيام يهرب من السجن؟ ممكن. والقصة رضوان رح تنتهي لحد هون؟ ما حدا بيعرف. وقبل لا أنهي الحلقة بدي أعرفكم أنه الحلقات اللي إحنا بنشرحها على القناة هي نتيجة عمل فريق كامل، من كاتب سكريبت لراوي الحلقة للمونتير وبعد هيك الديزاينر. كنا بنشتغل مع بعض في فريق واحد، وكل هذا عشان ننتج حلقات تليق بأحبابنا المشاهدين اللي بيتابعونا في القناة. وفي وصف الحلقة راح أترك لكم أرقام التواصل مع الشباب إذا في حدا بده شغل هم جاهزين. وتقديرا لهذا المجهود إذا عجبتك الحلقة لا تنسى أن تعطيني لايك وتشترك بالقناة واترك لي تعليق حلو مثلك. دمتم بخير، سلام.